لو المكنسة مش شغالة، اتأكد من مصدر الكهرباء وإن المكنسة على وضع التشغيل. لو شفط المكنسة ضعيف أو صوت المكنسة عالي، اتأكد إن كيس الأتربة مش مليان. واتأكد إن ماسورة المكنسة أو الفرشة مش مسدودة، واتأكد من نظافة الفلاتر لأن ده بيقلل مرور الهواء وقوة الشفط. لو لسه المشكلة مستمرة، اتوجه لأقرب مركز خدمة. مكنسة تورنيدو، بضمان سنة من العربي. العربي، صناع الثقة.